دي من انهي نوع من المحسن يا دي المحسن الناعم بتاع الفلاي. ما بيكشش والجلد ما بينفتش. ليه؟ عشان بحر كنال. بحر احمر. لكن بره الخليج بينفد خلينا نشبع الناس بس بالشكل الخارجي. هذا يا جماعه المواصفات عشان واحد بس ما يجيش يقول لك دي شعور جبته ب 80 جنيه ب 70 جنيه. لا دي بتختلف يا جماعه في السعر وفي الجوده عن الشعور اللي احنا جبناها قبل كده. ده الشعور يا جماعه الاصفر السويسي المعروف. تمام. بيختلف في البوز والدماغ والعين. ما فيهوش الحاله الحمراء اهي، الهاله الحمراء. وادي سمكه المحسن يا جماعه بكل تفاصيلها ودقتها. لكن هي سمكه كويسه بس يكون بحر ايه؟ بحر احمر. نعم. ودي يا جماعه كانت معلومه جديده عن عائله الشعور سمكه المحسن. نعم. تمام. معلومه في دي